السلام عليكم. مرحبا بكم في الفيديو الثالث ديال لا فورماسيون ديتونشيتي دي تيراس. اليوم غادي نشوفوا لي كومبوزون ديال ان كومبلكس ديتونشيتي، يعني المكونات. يعني كما عارفين ليتونشيتي راه ما كيجيش فيه بزاف ديال لي كوش ديال لي زيليمون اللي غادي نحاولوا نشرحوهم في هاد لا بارتي. Les formes de pente, les chapes de lissage, l'écran d'imprégnation à froid, écran par vapeur, gargouille et trop-plein, écart de renfort, isolation thermique, revêtement d'étanchéité. Revêtement d'étanchéité هو يعني le corps ديال l'étanchéité. Protection mécanique, يعني la protection de l'étanchéité, les relevés d'étanchéité ou les sites de mise en هاد لي زيليمون غادي نحاولوا نشرحوهم بالديتاي. دونك نبداو بلا فورم دو بونت. طبعا لا فورم دو بونت هي واحد من هذا هو لا تيراس، هو الدار ديالنا كليناها. كنديروا واحد لا فورم دو بونت كتسمى فورما، بحال الفورما ديال اللي تحت من الزليج، غير هذه لا فورم دو بونت ديال ليفاكياسيون دي زو بلوفيال ديال الماء الشتا اللي كيطيح. خاصهم يلقاو واحد لا بونت اللي غادي يمشيو ديريكتومون لا ديسونت، يعني باش يهبطوا في لا كوندويت. هاد لا بونت كيكون حاكم عليها واحد الكاركوي اللي كيتسمى كاركوي، ولا يعني القادوس ديال السطح اللي كيمشي. كنبداو لا بونت من البلاصه العاليه، وفي هذاك او نيفو ديال لا بارتي ديال الكاركوي. عقلوا على هذا المصطلح هذا. الكاركوي هو القادوس ديال السطح. كيكون لا بونت من البلاصه العاليه وكتسالى في الكاركوي. كتكون اون بيتون، يعني بيتون عادي، بيتون ميك غادي نشوفو هنا. سي اون كوش d'épaisseur variable posée sur un support de toiture en béton pour lui conférer la pente requise. هاد تيراس يعني اون بيتون. علاش اون بيتون؟ حيت لي تيراس اون شاربونت و لي اون شاربونت سوا اون ناسي ولا اون بوا، كيكون فيهم كنديرو لا بونت، يعني اوتوماتيك ديال لوتو بونت ديال لا شاربونت راه كتكون اوتوماتيكمون مايله. كما كتشوفوا لا شاربونت كيكون ديجا عندها لا بونت، ما كنزيدوهاش واحد لا كوش دو فورم ولا واحد لا فورما ديال البونت. التيراسون بيتو ارمي هو اللي كيكون بلا، وكنزيدوه لا بونت باش نقادو لي بونت باش نفاسيليتيو ليفاكياسيون ديال لي زو بلوفيال كما قلنا. Les formes de pente doivent convenir pour réaliser les inclinaisons de toiture prescrites. Il se compose d'un mélange de différents granulats isolants ou non, d'additifs d'un matériau liant et l'eau. يعني béton عادي. Béton, le même dosage d'un béton maigre dosé à 250 kg de ciment CPG 45. يعني كنديروها بالبيطون عادي ديال البيطون، بحال البيطون ديال البروبروتي باغ اكزومبل. الدوزاج ديالو هو 250 بيطون عادي. دونك هذه هي لا بونت، لا فورم دو بونت. لا دوزيام تيرم هو اون شاب دو ليساج. منين كندوزو هاد لا فورم دو بونت كتكون حرشه، حيت كيكونوا فيها لي غرانيولا اكسيتيرا، كيكون فيها داك الكرافي. وخاصكم تعرفوا بان الزفت راه هو تري سونسيبل، الا غير شي حس ولا شي كرافي ولا اي حاجه تتقب هذاك البيتوم، هذاك الرولو ديال الزفت ديال لي طونشيتي ديال البيتوم، صافي راه مشات لي طونشيتي ديالو، غادي يولي كيدخل الماء وكلشي. دونك باش هاد الحروشيه هاديه ما تبقاش، نحيدو هاد الحروشيه اللي غادي نحطو فوق منها الزفت. كنديروا واحد شاب دو ليساج يعني كتكون مالسه. اون شاب دو ليس سي اون شاب اي اون كوش دو مورتي ا باز دو سيمون. كيكون غير واحد الحريره، غير مورتي فيه السيما، ما فيهش الكرافي، ما فيهش الغرانولا اللي كبار. كيكون واحد السيما اللي هي رطبه ملسه. سي اون كوش شاب دو ليساج. يعني باش هاد لا فاس هادي كتكون كنرجعوها
ملسه ما فيهاش حبيبات واللي غادي تقابل لنا ليطونشيتي ديالنا. والكوش والابيسر ديالها ما كيكونش بزاف، واحد 3 سنتيم ولا. المهم لو رول ديال هاد لاشاب هو ان هذاك لا سيرفاس تولي عندنا ملسه، ما يبقاوش هذاك الحبيبات اللي غادي تقبل لنا لي طونشيتي ديالنا ايتو. هادشي اللي كاين. دونك نحبس انا هذا الفيديو، نكملوا في نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله من تما. السلام عليكم.